السلام عليكم خاوتي، j'espère راكم bien ان شاء الله. L'essentiel، جيت نحكي في واحد الموضوع اللي remarquيته بزاف في les clients اللي يجوا عندي. يجي عندي: السلام عليكم، خاصني rendez-vous تاع فيزا هذيك البلاد، Suisse ولا طليان ولا مالطا ولا فرنسا، المهم خاصني rendez-vous. ايا تقول له paiement، يقول لك c'est bon، عطيني شيك غدوه نفاسيلك وشد لي ال rendez-vous. Heureusement جيت ندخل في les clients نسقسيه، نقول له انت شا تخدم؟ من نقول له شا تخدم، يقول لي لا انا ماشي خدام، ولا انا peintre، ولا انا قهواجي، ولا انا، راك فاهمني ولا لا؟ وهاد الناس ما عندهمش CNAS. CNAS ما كاش. CNAS c'est obligatoire في ال dossier، لازم تكون مسوري في la caserne، في la CNAS لازم تكون مسوري، و les commerçants لازم تكون عندك CASNOS. يجي عندي يقول لي خصني rendez-vous طليان، انا نروح بغيت c'est bon باش نتلاقى. بعد يسقسي، نقول له شنو تخدم، يقول لي عندي registre commerce. Registre commerce، عندك CASNOS، عندك TVA، عندك plus chiffre d'affaires، راك مديكلاري les impôts؟ ما عندهاش هاد الصوالح. دروك كل ما نسقسيك شو نشد لك ال rendez-vous direct. Rendez-vous سما ضيعت دراهمك في باطل اخي كريم. L'essentiel، هذا الفيديو ما درتهش تاع الناس اللي راهم يجوا عندي انا، خاطر انا نسقسي client ندخل فيه غاية عاد باش نديماري خدمة معاه، ما نديماريكش خدمة معاك direct، c'est bon. بصح مين تروح l'agence touristique اخي قريبه ليك، ولا تبغي تخدم في l'agence touristique، مين تروح عنده قول له: السلام عليكم، انا هاشه، انايا نخدم serveur، انايا الاخر، انايا maçon، انا من خصني rendez-vous تاع ديك، راك فاهم؟ وسقسي شا تخص وشا خصك وشا ما خصكش، باه ما يحشولكمش خوتي، خاطش كاينين اللي ما يخافوش ربي، تاع تدخل عادة تقول له السلام عليكم، ما يحوش حتى كاع شا تكون، تقول له خاصني rendez-vous تاع فرنسا، وا c'est bon، تخلص passeport، بعد يعيط لك يقول لك هاك ال rendez-vous تاعك، يا الله يسهل عليك. من بعد تقول له خدم لي traitement dossier، يقول لك واه جيب لي ديك ديك ديك، انت ما عندكش، انت خدام au noir هكا، ما عندكش شي CNAS ولا، راك فاهمني ولا لا؟ لا، لازم toujours تسقسي خويا، ما فيهاش عيب هادي، سقسي، c'est bon، سقسي خويا، d'accord. وثاني كاين فرق بين visa affaires و visa touristique، راك فاهمني؟ كاين اللي يجي عندي يقول لي شد لي rendez-vous visa affaires، هو ما عندهش invitation. لا اخي، لازم تكون عندك invitation باش يدوا لك rendez-vous visa affaires. وكاين اللي عنده invitation يقول لي شد لي rendez-vous، ça y est، هيا ترا l'agence شد لك touristique direct. على هذه قاعد، راك فاهم، انا ندخل فيك سقسيك وكاع ان شاء الله. ماذا بيك توضح غاية اش عندك، ال motif تاعك اش عندك، d'accord خوتي؟ ربي يحفظكم خوتي، وهذا حقكم les hommes، وربي يخليكم ان شاء الله. السلام عليكم.